باش نديروهم sorte de شاورما، يجوا بزاف بزاف. Alors نخلطو هذاك le poulet مع هذاك البصل وندوزو دوكا les épices. Donc هنا واش نحتاجو؟ نحتاجو هنايا عندي épices poulet، donc هذا عندي ginger زنجبيل، donc هنا عندي la coriandre قزبر، donc عندي هنا الملح، هنا du poivre blanc، هنا عندي كركمه كركم، وهنا عندي الثوم المرحيه، وهنايا عندي شوية كمون، شوية معدنوس يكون مرحي هكذا، تحبوا تستعملوا يعني يابس ولا يكون جديد، y a pas de problème. Donc نخلطوا كامل هادوك les épices تاعنا، نخلطوهم مع le poulet تاعنا، donc اللي كنا قطعناه شرائح، مع هذاك البصل aussi. Donc ونخلطو كلش هكا كيف كيف، نخلطو مليح. Donc نزيدو هنايا عندي 2 cuillères تاع القارص، voilà، 2 cuillères تاع القارص، وهنا نزيدو 1 cuillère تاع la moutarde، une petite cuillère، يعني ماشي مغرف كبيره. واللي تحب يعني la moutarde بزاف تحب، parce que شتو هي شوية قاصحه، دير une grande cuillère كيما تحب. Donc هنا عندي نديرو الزيت، donc الزيت نحتاجو 5 مغارف يعني تاع ماكله، donc 5 cuillères، donc la troisième، la quatrième et la cinquième. Donc نسحقو 5 مغارف تاع الزيت، يعني الزيت العادية هكذا. يعني هاد الزيت تعطيني واحد الطراوه، le poulet تاعنا يجي بنين ويجي يعني طري هكذا كي نقلوه et tout، يجي très très bon. Donc voilà، نخلطو هاد المقادير كيف كيف. هنايا نزيدو une cuillère et demie تاع le yaourt nature، voilà، عندي مغرف ونص تاع يعني الياغورت الطبيعي، نزيدو هو تاني، نخلطوه هكذا كيف كيف باش هكذا هذاك le poulet تاعنا يعني يتبل لنا مليح. وهاد التتبيله واش نقول لكم، هنايا نسيت البابريكا les filles، donc زدتها هكذا مع الاخر. Voilà، درت يعني une cuillère تاع القهوه. Voilà، و par la suite نحكمو le film alimentaire ونغطو كامل يعني هذيك la préparation اللي درناها، هذاك le poulet mariné تاعنا، ونديروه في ال frigidaire. Donc نخلوه 1 heure، 2 heures، y a pas de problème. ندورو هنايا عندنا le riz تاعنا اللي قلت لكم مع الاول بلي حنا accompagner مع le poulet هذا. ندير مغرف كبيرة هكذا تاع الزبدة مع 2 cuillères تاع الزيت، نديروهم يسخنوا ونزيدوا لهم هنايا حبه تاع البصل ولا نص حبه تاع البصل اللي كنا يعني خليناها مع الاول، la moitié اللي درناها مع le poulet و l'autre moitié رايحين نستعملوها دوكا في هاد le riz تاعنا. Donc هنا les épices واش عندي؟ عندي كركمه، عندي قزبر، عندي aussi هنايا الثوم مرحي، عندي زوج وريقات تاع الرند، الملح bien sûr، ونديرو du poivre blanc. واللي عنده يعني الثوم فريشكا يستعمل الثوم، y a pas de problème. Donc ندير كامل هاد les épices تاعنا مع هاد le riz، يجي بزاف بنين، يعني يعطي واحد هاد les épices يعطوا واحد البنه، واش نقول لكم، سيوه البنات ورجعوا لي الخبر. Donc voilà، نخلطو كامل هادوك les épices مع هذاك البصل. Donc حنا شوفوا البنات، عندي زوج كيسان تاع الروز اللي كنت غسلتهم bien sûr وقطرتهم، نزيدوهم لهذاك البصل. ما تنساوش البنات، لازم يكون يعني مدبل مليح، يعني يكون دبال لنا، ما نخلوهش هكا كي تغزغز. Donc نخلطوه مع هاد le riz تاعنا ونخلو هذاك le riz يشرب، لازم يشرب مليح هذاك البصل، يتخلط bien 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 باش par la suite نزيدو له الماء. Donc voilà، شوفوا راني نخلط فيه هكذا مليح مليح، يعني باش يتخلط لنا كامل هذاك البصل مع هذاك le riz ديالنا. Donc انا هنا استعملت le riz basmati، نتوما يعني استعملوا étuvé ولا يعني le riz اللي ما يلصقناش. Donc هنا البنات انا نستعمل في un verre تاع de riz ندير فيه 2 verres d'eau، donc كاس تاع الروز نديرو فيه زوج كيسان تاع الماء. Donc انا هنا voilà راني درت les deux premiers، هنا راني نزيد الزوج الاخرين، en tout درنا 4 verres. Donc voilà، ونغطو على الروز تاعنا ونديروه على نار قليله البنات. Donc شوفوا انا درتو على نار قليله، وهنايا غير شرب لي زدت له une petite quantité تاع عندي les petits pois الجلبانه اللي كنت درتها في شوية ما سخون، parce que كانت لي جامده، donc درتها في شوية ما سخون حتى طلقت شوية وخلطتها مع le riz تاعي هكا، يعني باش ما تتعبزليش هذيك الجلبانه. Donc شوفوا البنات، voilà، شوفوا الروز تاعي شرب لي كامل هذاك الماء ونقص له، je dis bien البنات، نقصوا له الروز تاعكم هكذا باش يجيكم على حبه. Donc شوفوا les filles. هنايا شوفوا يعني بعد ما شفت الروز تاعي بلي c'est bon دخلوا الطياب، واش ندير له؟ نحكم هكذا du papier alu ونديرو هكذا من الفوق ونغطيه بالغطا ديالنا. Donc هذه يعني هذه يستعملوها بزاف كي يطيبوا البرياني، ونديروه على نار قليله. شوفوا البنات، حنبدل هنا le feu، درتو على le feu صغير، voilà هكذا، ونقصوا له كامل ونخلوه يعني يزيد يكمل الطياب ديالو على هذا، يعني مغطي بال papier alu. ونقول لكم النتيجة ما نحكي لكمش، يجي بزاف بزاف يعني بنين ويجي خفيف et tout، يطيب غير في هذيك la vapeur تاع هذاك le papier. Donc شوفوا هنايا بعد ما طاب لي، donc شوفوا كيفاش يطيب غير على la vapeur، يجي بزاف بنين ويجي على حبه. Donc شوفوا، دوك نوري لكم، شوفوا البنات كيفاش جا. يعني هذه la méthode نطيبوها كي نديرو البرياني. Donc شوفوا الروز تاعي جا هايل. Donc هنا ندوقو ومن بعد même شوفوا الجلبانه تاعي يعني طابت، وانا حبيتها باش ما تتعبزليش، يعني شوفوا طايبه جات هايله. Donc هنا نديرو له مغرف كبيرة تاع الزبدة وما نخلطوهش، نعاودو نغطوه ونخلو هذيك الزبدة تاخذ وقتها تذوب، يعني غير نغطوه هكا تذوب، باش هكذا le riz تاعي ما يجينيش يعني لاصق ولا. Donc هنا ندورو le poulet تاعنا اللي كنا مارينيناه، انا خليته pratiquement واحد 2 heures les filles. Donc هنا ندير زوج مغارف تاع الزيت، ندير مقلة اللي ما تلصقش، وشوفوا هاوليك le poulet تاعي كيفاش تمارينا، vraiment شرب كامل هذيك التتبيله اللي درناها له. هنايا نديروه في المقله ديالنا ونديروه يعني يتقلى لنا، ودوك نوري لكم كيفاش انا نقليه، يعني باش يجينا شغل محمر هكذاك كيما يعني le poulet شاورما اللي on a l'habitude ناكلوه برا. Donc هنا البنات مع الاول نزيدوا له le feu، نزيدوه يعني نديروه النار تكون شوية قوية حتى يتحمر لنا bien. شوفوه باللي تحمر bien، شوفوا les filles، ونقعد غير نخلط فيه هكذا، نخلط نخلط نخلط. كي تشوفوه باللي حمار لكم مليح نقصولو كامل هذيك النار ديالنا ونخلوه يعني يطيب لنا à l'intérieur، باش يعني مع الاول يكون تحمر ومن بعد par la suite يطيب لنا. Donc هنا بعد ما شفتو بلي le poulet تاعي دقتو لقيتو طابلي، هو ما ياخذش بزاف الوقت، نديرو ليه هكذا un filet de l'huile d'olive غير من الفوق هكا، شوية تاع زيت الزيتون، voilà un filet برك. يعني هاد الزيت زيت تعطي له واحد الطراوه بزاف بزاف هايله. Voilà les filles، شوفوا هاوليك le riz تاعي درتو في هذا le moule magique باش نعطيلو برك شكل الشباب. Donc شوفوا شحال يجي بزاف الشكل تاعو شباب. عندي هذا le moule magique جبتو معايا ça fait des années و jamais استعملته. Donc هاوليك الشاورما تاعي، شوفوا كيفاش طابت. واش نقول لكم، شهيتكم في الجنه، تجي très bonne وتجي بزاف بنينه et aussi تجي طريه، c'est ça le but تاعها، تجي بزاف طرية كيما شاورما يعني اللي ناكلوها برا. Donc شوفوا درتها في يعني juste au milieu مع هذاك le riz، درت له الجلبانه. شوفوا الشكل تاعو شحال جا شباب، un mélange de couleurs، du vert avec هذاك الكركمه تعطيني يعني le riz تاعي يولي صفر مع le poulet تاعي تاني. شوفوا كيفاش جا بزاف بزاف بنين. سيوها البنات وقولوا لي رايكم في يعني هاد الطريقة تاع le poulet هذا شاورما مع هاد le riz. يعني واش نقول، يجي بزاف بنين et aussi ما يشدلناش اليد. يعني le poulet تاعنا نكونوا مارينيناه هكذا صباح ومن بعد par la suite يعني le riz ياكو شفتو ما يشدش بزاف الوقت. Donc voilà les filles، هنا حبيت يعني برك نزيد له يعني هكذا نشبحو برك شوية معدنوس هكا من الفوق باش نعطيلو يعني منظر برك شباب هكذا، voilà من الفوق، ويقعد toujours يعني اختياري. راكم تعرفوني انا نحب بزاف المعدنوس، donc نديرو كامل في الاطباق تاعي، il est très bon pour la santé. Donc voilà les filles، هذه هي la recette تاع اليوم. Donc ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله يكون عجبكم هذا le poulet شاورما مع le riz تاع اليوم اللي درناه. Donc ما تنساونيش toujours toujours avec un j'aime، aussi ما تنساونيش ب les commentaires تاعكم. نقول لكم merci beaucoup على les commentaires اللي راكم تخلوهم لي، et aussi نقول المشتركات اللي جاو جدد مرحبا بكم، ça fait plaisir de vous avoir parmi nous. ونقول لكم تهلاو في روحكم، à très bientôt.